Salut, chers étudiants, on va terminer ces exercices concernant le premier cours, exemple de quelques matériaux dans notre vie quotidienne أو أمثلة لبعض المواد المستعملة في حياتنا اليومية بواحد التمرين أو نكملوا un exercice. Compléter l'organigramme suivant، يعني نحاول نكملوا هذا l'organigramme. إذا كتلاحظوا test de couleur de quelle couleur est le métal، يعني هنا ان تيست. إذا هنا عطاونا جون، إذا كتلاحظوا هاد السهم ها هو معود، عطاونا هنا لو تيست دارو شدو مثلا واحد المادة أو ماتيريو، هاديك المادة فلزية بطبيعة الحال، لأن هنايا كيهضرو على لي ميطو، كيهضروش على البلاستيك ولا الزجاج، على لو فيغ و البلاستيك، كيهضرو على لي ميطو، المواد الفلزية بالنسبة لهاد التيست. إذا هاد التيست دو كولور يعني ديال اللون. إذا أولا لقينا هذاك اللون إلى لا كولور جون، لقينا جون بطبيعة الحال سي لو ميتال سي كتعرفوه هو الذهب لوغ، إذا الرمز ديالو هو أي. إذا هنا لقيتوه جون عرفوه راه الذهب هو لوغ. بالنسبة لهاد السهم، إذا اللي عطاه اللي عطاونا لا كولور روج أورانجي، لو ميتال سي لو كويفر، لو كويفر الرمز ديالو سي إي. إذا بالنسبة لهاد السهم هنا أعطانا لا كولور غري، بالنسبة للجون كنعرفو هو الذهب، بالنسبة للغوج أورانجي هو الكويفر. اللي عطاونا الكري، هاد الكري فيه بزاف ديال الفلزات أو بزاف ديال لي ميطو، كاين الحديد، كاين الرصاص، كاين الألمنيوم، بزاف ديال سميتو ديال الفلزات وديال لي ميطو هنا ميمكنش تعرف. إذا هاد كغي ما تعطينا والو، إذا غنهبطو بهاد السهم. هنا واحد لو تيست، عطاونا واحد لو تيست، هاد لو تيست أليمون est-il attiré par un aimant، واش هاد الفلز كتجذبو كينجذب من طرف المغناطيس. إذا هنا إلا كتلاحظوا هاد السهم هنا نبداو بهاد السهم، إلا قالوا لك وي يعني هاد الفلز أو هاد الميطال إلي أتيغي باغ ان ايمون، يعني ينجذب من طرف المغناطيس، وقالوا لك وي، عرف هاد الميطال اش غيكون. إلا كان كغي وكيجذبو المغناطيس تعرفوا أنه سي لو فيغ، الرمز ديالو هو اف او أو الحديد. نكتبها لكم بالعربية، هاد النحاس وهذا الذهب. إذا هذا لا كانوا. دابا دزنا لهاد السهم، وقال لنا هذا راه كري، هاد الميطال كغي، مي il n'est pas attiré par un aimant، يعني لا يجذبه المغناطيس. إذا قالوا لك نو. إذا هنا غيكونوا عندنا واحد الخيارين، عاوتاني غندير واحد ان اوتر تيست، لو تيست دو دونسيتي ميطال إيتيل دونس أو نو. التيست دو دونسيتي شكون الخفيف؟ إذا الدونسيتي هي الكثافة، لا دونسيتي هي الكثافة، يعني هنا الأخف وزنا، بغينا نعرفو الأخف وزنا والأثقل وزنا. إذا لا دونسيتي هي الكثافة قلنا. إذا غنشوفو هاد السهم، إذا هاد السهم لو موان دونس يعني الأقل كثافة أو الأخف. أقل كثافة غيكون لو ميطال هو، غنكتبها هنا لأنه معندناش بلاصة، الألمنيوم، الرمز ديالو أ إل. هنا كنديرو أ ماجيسكيل والحرف الثاني مينيسكيل، بحال هنا أ ماجيسكيل إي مينيسكيل، سي ماجيسكيل إي مينيسكيل، ديما الحديد اف ماجيسكيل أو مينيسكيل. إذا هذا الألمنيوم أو بالعربية الألمنيوم. إذا إلا كان لو موان دونس يعني الأقل كثافة، يعني ما تقيلش. إلا كتلاحظوا أن عنده 2.7 راه أقل من بعض الفلزات. إذا بالنسبة للتيست دو دونسيتي ندوزو لهنا لهاد السهم، هذا لو بلي دونس يعني الأكثر كثافة يعني الأثقل. إذا هنا قلنا الأخف أو الأثقل،
أنا درتها لكم بالعربية باش تفهموا. لو بلي دونس اي لو موان دونس. هذا لو موان دونس، هذا لو بلي دونس. لو بلي دونس إذا اش غيبقى لينا هو يقدر يكون عندنا بزاف ديال الخيارات. كاين الرصاص، كاين الزنك، المهم كاين هنا بزاف ديال نديرو غيكون هنا لو زنك لو والرمز ديالو زد عندي من هذه ماجيسكيل وهذه مينيسكيل، نكتبوها بالعربية. إذا هذا هي لي تيست اللي هضرت عليهم. إذا كاين 3 تيست. إذا نحاول ندير واحد لاكولار باش نوضح لكم. ندير واحد لاكولار أخرى. كاين لو بخوميي تيست دو كولور. إذا هاد لو تيست دو كولور عطانا لا كولور جون اللي هي الذهب، عطاونا الذهب أو لوغ. عطاونا لو تيست ديال الكولور ديما، عطاونا روج أورونجي اللي هو الكويفر أو النحاس، وعطاونا الكغي. لا كولور عطاتنا الكغي. بالنسبة للكغي بزاف ديال لي ميطو قلت لكم كاينين بزاف، ها هما بزاف. نزيدو حتى الزرق. إذا بزاف ديال لي ميطو. هنا كنشوفو واحد ان اوتر تيست داتراكسيون. هذا كيتسمى داتراكسيون، تيست داتراكسيون. تيست داتراكسيون يعني واش هذاك ليمون اتير سو ميتال او نو. بالنسبة للفيغ كما قلت لكم il est attiré par l'aimant. Bien. Pour les autres métaux, إذا لقينا non. إذا لقينا non, il n'est pas attiré par l'aimant. إذا هنا غنفكروا في دو ميتال. كاين واحد الميتال الأول والميتال الثاني، ولكن باش نعرفوهم؟ غنعرفوهم بتيست دو دونسيتي. تيست هادي غتسمى تيست دو دونسيتي. يعني لو موان دونس هو بطبيعة الحال هو الألمنيوم، ولو بلي دونس هو لو زنك. إذا هادشي اللي وضح لكم سون دي تيست باش كنعرفو لي ميطو. وأتمنى لكم التوفيق. إلا كانوا شي أسئلة بالنسبة لهاد لو بخوميي كور حطوهم في لي كومونتير راني نجاوبكم، وإلى درس آخر.